شلون تخلين الرجل يظل متمسك بيك حتى لو انت ما كنتي غامضة او ارتكبتي غلطه انه ما صرتي غامضة وياه بالعلاقه، لانه ما كنتي شايفه فيديوهاتي. الفيديو السابق روحوا شوفوه حتى تعرفون عن الغموض ليش هو مهم في بداية العلاقه. اولا تبتعدين، تخلقين مسافة ما بينك وبين هذا الشخص، لانه اكثر لغة يفهمها الرجل هي البعد. جربوها إذا ما تصدقوني. وبنفس الوقت البعد راح يساعده على نسيان الأشياء السلبية اللي أنت كنتي تجيبيها بالعلاقة، الغيرة، النكد، التقلبات المزاجية، كل هاي الأمور، okay، راح ينساها. ثانيا، 100 مرة هاي أعيدها، بكل فيديو راح أعيدها، تمسحين رقمه وصوره ومحادثاته. الطاقة السلبية اللي موجودة بالمحادثات القديمة، بالصور، بالمعروف إيش، هاي الطاقة كليتها نريد نغيرها. تنظيف للطاقة نسوي حبيباتي، نخلص من الكارما والطاقة السامة اللي موجودة بالعلاقة، حتى لما يرجع نبلش.